مالك يا حبيبي؟ ايه اللي بيحصل؟ مش عارف، مش عارف ايه؟ مش هقدر، طيب فهمني ايه اللي بيحصل؟ مفيش حاجة بتحصل، مش هقدر. حصلت حاجة في مصر؟ طب خالتك كويسة؟ الحمد لله الشغل مع البحيري؟ تمام يا كنزة، تمام، مفيش حاجة. أنا ما فهمكش، بحاول أفهمك. كنزة، أنا مش هقدر أكمل معاكي، مش هقدر، أنا آسف. مفيش حاجة حصلت، بس مش هقدر. فهمت، خلاص فهمت انك مش هتقدر. مبغيتش نسمعها مرة تانية. أنا آسف. ما تأسفش، فهمني. دي كنا حلوين، خدتيني السينما وقلت اللي بتحبني. ايه اللي حصل يا فخر؟ حصلت حاجة مع حبيبتك القديمة؟ حصلت حاجة مع شيرين؟ رد عليا. كنز، انا عمري ما هنسى وقوفك جنبي. انت عامله ايه اللي حصل يا فخر؟ قلت لك يا فخر، قلت لك لو في حاجه خلينا نفرقوا بلا من ايدي وبعضنا، بلا ما توجعني. فليه كذبتي عليا؟ قلت اللي بتحبني وانت تحب بنت اخرى، علاش كذبتي عليا؟ Tu vois? Là, t'es en train de me laisser tomber. وانت قلت لي ممكن اثق فيك. علاش كذبتي عليا؟ فخر، انت مش مزيان. دي موفي. ما عايزاش نشوفك مرة تانية.